انت لازم تزتي كل شيء ورا ظهرك، خلص تنسي الماضي كلياته. يا ريت يا مازن، الحكي كتير سهل، بس لما القصة بتتعلق بأهلك، بعيد الشر عن أهلك طبعا، كل شي بيتغير. مازن، كأنه أنت ولا مرة حكيت لي عن أهلك. لك بحكي لك عن أهلي وجدي وستي والعيلة كلياتها، بس خلص أنت زتي اللي جواتك، ارتاحي، انسي. أنا كنت قوية، بس موت أهلي كسرني. صرت أحس حالي، صرت أحس حالي وحيدة كتير، دايماً بحاجة لحدا ياخد بإيدي ويوقف جنبي. أنا رح أمشي معك خطوة بخطوة، رح ساعدك وأمسك بإيدك. وعدني إنك تضلك ماسك إيدي وما تفلتني أبداً. ما رح فلتها، بعمري ما رح فلتها. بتعرف شو أكتر شي بحبه فيك؟ غير إنه أنت عندك عزة نفس وكرامتك فوق كل شي، حبيت شهامتك. بحس فيك كل مواصفات فارس الأحلام اللي بتحلم فيها أي بنت، مو بالضرورة تكون أمير، بس بكفي إنه عندك مواصفات الفارس. وعدني ما تتغير. ما رح تغير، وحياتك ما رح تغير. بتعرفي ليش؟ ليش؟ لأنه هي اللي كانت مأنزعة وشايفة حالها تغيرت. حاسس حالي كأني عم شوف حدا تاني قدامي. يعني هلأ صرنا مثل بعض، المأنزعة واللي شايفة حالها صارت طيبة وحنونة، واللي بلا حياة صار بحياة. إذا كان شيل إيدك عن إيدي لحتى تثبت لي إنه ما عدت قليل حياة. هلأ هيك فهمتي الحياة؟ الحياة إني أمسك هاي الإيد، أمسكها كتير منيح وما أمسك غيرها. هاي الحياة. غمضي عيونك، غمضيهم. مازن، أنا بحبك.